السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. تشوفوا الفيديو تاع النهار اليوم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما تشوفوا هذا الفيديو، هذه الوصفة اول حلويات العيد. على بالي عندي مده واحد 4 ايام راني غايب شوية على اليوتيوب. رانا مع حلوة تاع العيد. نقول لكم ان شاء الله راح نبداو بهذه الحلوة الاولى، وهي هذه حلوة الروشيه. سميتها حلوة الروشي، تشبه معناتها تقدروا تقولوا الروشيه على حسب الشكل تاعها، عطيت لها الاسم هذا. حلوة مزيج بين البراوني والكراميل والشوكولا. يا ودي حلوة بنينه راقية وسهله، وعلى بالي لو كان تجربوها ما راحش تبدلوها ورايحين ديروها للعيد. وهذه قلت لي نبدا بها اول حلويات العيد. الحاجة الاولى جماعة نقول لكم ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يلحقكم اي جديد. المقادير كامل تلقاوهم بالتفصيل مكتوبة تحت الفيديو في صندوق الوصف. الحاجة الاولى جماعه، في récipient رايحين نحطوه فوق حمام مائي. واش ندير؟ نجي ندير فيه 250 غرام تاع المارغرين، ونزيد ندير معاه 200 غرام تاع الشوكولا السوداء. نحطهم directement فوق un bain-marie ونخلوهم يذوبوا. في récipient واحد اخر نجي نصفي 250 مليلتر، 250 غرام عفوا، تاع الفارينه. رايح نزيد ندير معاها زوج مغارف كبار يكونوا تاع الكاكاو البني. جماعة من الافضل الكاكاو البني يكون نوعية جيدة والذوق تاعو بنين. سيو كيفاش اللي يبيع الميزان هذاك قولوا له est-ce que تاع l'importation ولا لا لا. هنا كيما راكم تشوفوا جماعه، نزيد ندير معاهم زوج مغارف كبار تاع المايزينا، ورايح ندير ملعقة صغيرة تاع خميره الحلوه، ما تكثروش بزاف، قيس ملعقة صغيرة هكذا، ونغربل كامل النواشف تاعي. هنا كما قلت لكم الفارينه 250 غرام، تلقاو المقادير كامل مكتوبة في صندوق الوصف. هنا زدت حوالي 100 غرام الى 150 غرام تاع الجوز يكون مكسر بهذه الطريقه، ونخلطو مع النواشف تاعي. هنايا بعد ما نخلط كامل هاد النواشف، واش نجي ندير؟ نروح نحطهم بجيه ونروح نجيب récipient واحد اخر. récipient واحد اخر واش حندير فيه؟ لا لا، قبل ما نوريكم ال récipient نوريكم هاي ليك الشوكولا تاعي مع المارغرين بعد ما دابت. نخليها بجيه ونخليها حتى وين تدفالي مليح. معناتها لازم يكون المزيج تاعنا دافي، ما يكونش المزيج سخون بزاف باش تنجح لنا الحلوة تاعنا. هاي ليك جماعة récipient واحد اخر، واش راح نحط فيه؟ رايح ندير فيه 4 حبات تاع البيض مع la vanille قسم ملعقة صغيره، ونزيد ندير معاه حوالي 120 غرام تاع السكر العادي. نطلعهم مليح بال batteur بهذه الطريقة حتى نتحصل على قوام يكون بيض وطالع. دوك تشوفوا القوام تاعي عادي، معناتها كي نخدموا الحلوة كامل نطلعوا فيها البيض مع السكر باش نحصلوا على داك القوام اللي يجي طالع عفوا. هكذا جماعة كيما راكم تشوفوا، هاوليك القوام تاعي بعد ما تحصلت عليه. نحبس بال batteur. واش نروح نجي ندير؟ نبدا نضيف في النواشف تاعي. الحاجة الاولى ما تنساوش قرصة ملح في النواشف، نسيت باش نوريها لكم. النواشف تاعي ندخلهم على ثلاث خطرات، معناتها ندخل الدفعة الاولى، بعدك الدفعة الثانيه، بعدك الدفعة ال troisième. شوفوا طريقه المزج تاعي كش راهي من الفوق لتحت ب la maryse، من الفوق لتحت بهذه الطريقه. ما تسيو كيفاش ما تهبطوش هذاك البيض تاعكم، نسيو ال maximum ما نهبطوش. معناتها اذا هبط لكم نتوما سيو ال maximum باش ما تهبطوش. هنايا نضيف الدفعة الثانية ونكملها حتى وين نوصل للدفعه الثالثة بهذه الطريقة. جماعة حلوة على بالي راح تعجبكم. نبدلوا شوية الحلويات، على بالي باللي بزاف نديروا حلوة زعما كيما صابلي، على بالي هذوك لازم يكونوا حاضرين، mais نبدلوا شوية حلويات واحد اخرين. هاد الحلوة انا صراحة تقدروا ديروها قبل العيد زعما ب5 ايام، ولا تقدروا تخبوها عادي، ما كاش problème. كيما راكم تشوفوا جماعة هنايا هذه الطريقه. وكاين جماعة الناس ما يحبوش يخدموا الحلوة من قبل. كاين احنا في الدار والناس، انا لو كان ما جيتش نصور ولا الحلوة تاع العيد تخدم في اليومين الاخرين تاع رمضان، معناتها اليومين الاخرين تاع رمضان تخدم الحلوه، نحبوها شغل فريشكا شوية. mais انا العمل تاعي باش نوري لكم الوصفة ولا نوري لكم الاخر لازم نوجدو من قبل، قبل 15 يوم، قبل 10 ايام، المهم نوجدو. هنا بعد ما دخلت مليح هذوك النواشف، نروح نجيب الشوكولا تاعي مع ديك المارغرين بعد ما دفاولي، ندخلهم على زوج دفعات. دخلت الدفعة الاولى، بعد ما ندخلها مليح نزيد ندخل الدفعة الثانية كما راكم تشوفوا هنا بهذه الطريقه. حاجة سهلة مهله. و chocolat noir، ننصحكم ديروا chocolat noir، انا درت Ambassadeur noir، هي اللي تجي بنينه في هذه الحلوة. كما راكم تشوفوا هنا يا جماعه، ندخل ثاني الدفعة الثانية بنفس الطريقة ب la maryse من الفوق لتحت هكذا باش نقعدوا محافظين. ولازم تتاكدوا باللي المكونات كامل تمازجوا لكم مليح. شوفوا بهذه الطريقة المكونات لازم يكونوا كامل، تاكدوا مليح بلي تمازجوا مليح. هكذا جماعة كيما راكم تشوفوا، نكمل نخلط كامل المكونات تاعي والمزيج تاعي راه واجد. انا دوك نروح نحطو في la poche باش تجيني الخدمة تاعي سهله. ودوك نحكي لكم على les moules تاع السيليكون اللي استخدمتهم انايا. دوكا les moules تاع السيليكون كل واحد واش عنده في الدار. حنا المهم نسحقوا moule silicone يكون simple، ما فيهش الزخرفات، ما يكونش مزخرف بزاف، معناتها carré، مربع، مستطيل، مدور، كيما تحبوا انتيا ولا كيما تحب نتايا. الا تشوف الفيديو، على بالي تبعونا نساء ورجال. هام ليك هنا يا جماعه، شوفوا les moules silicone، ما حبيتش انا نديرهم بزاف كبار. علاه؟ الحلوة brownie فيه الكراميل، فيه الاخر، راني حابكم زعما كي تاكلوا الحبة تتبنوها، ماشي تقهمكم ولا. على بها نحب ندير حبه هكذا صغيره. كيما راكم تشوفوا، نجي نعمر ب la poche اسمه les moules تاع السيليكون تاعي بهذه الطريقة جماعه، كيما راكم تشاهدوا. نعم، ما تعمروهمش للفوق، معناتها غير تقدروا تقولوا خلوها هكذاك واحد الرباع ولا، خاطش راح تزيد تتنفخ شوية هي في ال four. بهذه الطريقة كملت عمرتهم. بعد ما نعمرهم، من الافضل انكم تخبطوهم مليح هكذا مع ال plan de travail باش يدونا الشكل الشباب جماعه، كيما راكم تشوفوا، يجونا كامل مسطحين، ولا تقدروا تزقموهم بالمغرف من الفوق. دخلوهم على فرن يكون مسخن من قبل على 180 درجه حتى وين يطيبوا، يتنفخوا وينشفوا ويولي لنا بهذه الطريقه. ما تخلوهمش حتى وين تحرقوا لكم من تحت، معناتها غير تشوفوا طلعوا نشفوا جبدوهم، خاطش ال brownie كيما على بالكم يجي غير يبرد يشد روحو. هاوليك les biscuits تاعي بعد ما طاب. هنا نروح نجيب الشوكولا تاعي، ذوبت 250 غرام chocolat au lait مع قطعه تاع الشوكولا سوداء قطعتها، ونحطها فوق un bain-marie حتى وين تذوب لي كامل. هنا نروح نجيب الكراميل تاعي. شوفوا جماعه، بالنسبة للكراميل، توبي كراميل هو انجح كراميل تقدري تخدمي به سيداتي ولا انت تشوف فيا، انجح صراحه، نقول له صراحه، معناتها راهو كراميل شاد روحو. حنا في الحبة تاع الحلوة واش يهمنا؟ يهمنا انه الكراميل يجي شاد روحو. علاه؟ باش on sait jamais درتوه في حشو ولا درتوه في كش حاجه، ماشي داك الكراميل اللي يجي سايل ولا. même دوك تشوفوا انا كيش نخدم بالحبه تاعي، راه مخدموا به بزاف قبل هذا الكراميل، والناس على تعرفوا، على بالي بلي تعرفوا. شوفوا، نجي ندير في الوسط، ما نوصلوش حتى les côtés، ما نوصلوش حتى وين تخلص الحبه، نديرو غير في الوسط بهذه الطريقه. و même ال goût تاعو شباب، اللون تاعو شباب، كل حاجة فيه مليحه، وكما قلت لكم يجي متماسك، ماشي هذاك اللي يجي تالق روحو. نروح نجيب هاد القطعة تاع الشوكولا اللي درت، اللي يتباعوا بالميزان. هادو normalement تاع الجزيريه وقيلات، normalement تاع الجزيريه، يتباعوا بالميزان هكذا. كما راكم تشوفوا، نجي نحط هكذا الحبيبات فوق الكراميل، نجي هكذا نستف حبيبات فوق الكراميل تاعي. شوفوا بلي راهم متلاصقين مليح، وندوب الشوكولا جماعه. كما قلت لكم، الشوكولا تاعي بعد ما تذوب راح نضيف لها زوج مغارف يكونوا كبار تاع الزيت، زوج مغارف يكونوا كبار تاع الزيت، باش تجينا خفيفة وما تجيناش هذيك الشوكولا اللي تجي ثقيلة ويابسه بزاف. هكذا نسيي نمشي كامل الحبة تاوعي بهذه الطريقه، معناتها حلوة راح تجيكم راقية شابة هايلة، على بالي راح تعجبكم وراح تجربوها وتنال اعجابكم. مازال حلويات اخرى ان شاء الله راح نشاركها معاكم. هاوليك الشوكولا تاعي بعد ما داب وضفت له زوج مغارف كبار تاع الزيت، شوفوا شحال يجي شباب. درت له زوج مغارف كبار تاع الزيت باش تعطينا ديك اللمعة وتجينا خفيفة وتجينا ال glaçage تاعنا يكون شباب هكذا. بهذه الطريقة نكملوا بنفس الطريقة هكذا جماعه، كيما راكم تشوفوا، ونخلطوا مليح الشوكولا تاعنا مع هذاك الزيت. هاوليك ال glaçage تاع الشوكولا تاعنا جماعه، عفوا، انا ندير له غير الزيت، خاطر الجماعة يقولوا لي بزاف غانو كش دير ال glaçage تاعك يجي بزاف شباب. هو عادي، معناتها غير الزيت وتذوبوه مليح. هكذا نكلاصي الحبات تاعي بهذه الطريقه، نقطرهم مليح، نخبطهم مليح بهذه، انا نحب بهذه la louche، ماشي la louche، نسيت اسمها، راح لي اسمها. المهم نخبطهم مليح هكذا حتى من طيح لي كامل هذيك الشوكولا. ما تخبطوش مليح. اذا شفتوا الكراميل تاعكم متلق شويه، دخلوا الحبات تاعكم للفريجيدير واحد نص ساعة باش تبداو تكلاصيو فيهم هكذا، وتزينوهم بهذه الطريقه، وتزينوهم بشوية تاع la feuille d'or، ديروهم في les caissettes شابين وتقدموهم بصحتكم. وفي وصفات اخرى ان شاء الله، سلام.